أشعر بالعطش في هذا الحر. الماء نعمة كبيرة لا نستطيع العيش من دونه. نعم، لذلك علينا ألا نهدره، لأنه سبب حياة الإنسان والحيوان والنبات. هذا ما أوصانا به رسولنا صلى الله عليه وسلم حين قال: لا تسرف في الماء ولو كنت على نهر جاري. لا تسرف في الماء لو كنت على نهر جاري. لا تسرف في الماء لو كنت على نهر جاري. تحيا عيش السعداء وليرضى عنك الباري. تحيا عيش السعداء وليرضى عنك الباري. وليرضى عنك.